موسوسين حتى هبلوا. ايوي ناس عايشه وناس مطايشه. My darling, I can't get enough of your loving. Girl, I don't know why. I can't get enough of your loving. Lord, some things I can't give you. Bonjour. ما تقلقش حميد، دوك نربحك. وش بيك وش بيك؟ روح. السلام عليكم. اوه العربي. سلام. Ça va. وين بيها صاحبي؟ سكتنا يرحم بابك، واحد ما يقدرش même pas يريح tranquille في دارو. ندخل دار imaginez شكون نصيب. نسيبتك. ولا غير هي، كيفاش عرفت؟ مقبل جازت علينا منا. لفتا فاليزا الله يبارك صاحبي. شوف خويا ربي، ماشي باش نبريزيك ولا، بصح على حساب الفاليزا minimum واحد تريا عندك واحد 5 mois. Justement هذاك هو الشيء اللي مقلقني. ندخل للدار انا يلقاها مكسره فوق ال fauteuil وتزابي في التلفزيون. ثم بديت نعرج direct. بلا ما تقول لهم صباح الخير ما والو. Mais non، قلت لها صباح الخير. شوف شوف فيا ماشي مربي هنايا. قلت لها صباح الخير نعيط لها. قلت لها روحي واش ديري ماكل هنايا؟ وتجيب بلا ما تقول لي. En plus شكون يخدم في الدار؟ مرتك. ايه مرتي صح، بصح ça veut dire pas يما تجي كل وقت، الوقت ما حبت وبيدها فارغين، même pas paquet دخان في يدها. حكينا la suite واش صرا ومن بعد. ما صرا والو، حبست تما تفرينها à l'amiable. اسمع حميد. Oui. ال chambre تاعك كبيره يا اخي، ديبانيني اليوم نبات عندك parce que غدوه نقدر ندخل الدار normal. خافش اخويا، حنا القلوب ضعيفه هكذا يا parce que الانسان ما يفهموش الجمال تاعنا انا وياك، c'est politique. اروح تبات وقت ما حبيت كاع. وانا زعما ما تسقسينيش، زعما شغل تمتم صوتيتني كدا، لا نديبانيك ما نديبانيكش انتيك. يا ولا كتر خيرك انت، الله يبارك، تبات جوز في المنشار في اللوح. ما قالكش حميد، درت trois opérations réussies، عباك دوكا شو aspirateur جبت كلش دوكا. ما كان aspirateur ni والو، اليوم تبات مع grand artiste نغني لك كاع les chansons الجديد اللي كتبتهم. كاين بزاف. واحد 24 هكذا في politique، وكاين واحد 12 تاع الحب. الله يبعد علينا العين ان شاء الله. اسمع يا اخي، حبست خير صح. الله خلاص c'est bon. هواري راني غادية. ها قلت كاني غادية. ها صح، روحي باكي، ها روحي. وما تسقسينيش وين راني غادية. وين انا نسقسيك وراكي غاديه؟ ها؟ راكي كالعاده، يا راكي غاديه l'EPIOR، يا للسونلغاز، يا راكي غاديه لل marché. تسمى انا حياتي حابسة غير هنا، نخلص الفاتورة تاع الضوء وتاع الماء، هذا ما كان. انا ما قلتلكش هاك، انا انت اللي تهضري كيما هكا. De toute façon على بالي. شو على بالك؟ ايه دوري راسك، ايه دوري وجهك وهضري معايا، فهميني شو هادي على بالك، شو كاين؟ على بالي بلي ما على بالكش كاع بيا. انا ما على باليش بيك. هذه السيمانة كاع وانت تضل تفطر وتتعشى برا، شنو باغي نقول لك؟ صح، راك طلعت لي الحساب، تسمى كي نتقهوى برا ونتعشى برا ونفطر برا، تسمى انا في الدار هنا انت راني كراك. وماشي غير هذه، وما تغيرش عليا même pas، وما تسقسينيش حتى وين نروح. صح، اسمحي لي يا سيدي، اسمحي لي، هيا قولي لي وراكي غاديه. بعد ما طلعت لي الغاز وطلعت لي tension، جاي تحوس عليا وين راني رايحه، ما نقولش. اسمعي، راني sérieux وراني من نيتي، ياك نعرف وراكي غاديه، ومن اليوم نعرف وين تروحي وقيسه تدخلي وقيسه تخرجي، وما تخرجيش حتى تقولي لي، فهمتي؟ شواله شواله، شو حسب روحك؟ انا ندخل كيما نبغي ونخرج كيما نبغي، اللي ما عجبهش الحال يبلاطي شعره بالجال. هيا تشاو تشاو. هيا فهم انت في سوق النساء. اسمحي لي وحشية، كانت عندي partie تاع بولا، كنت حاسب بين لعب 90 دقيقة، زادونا نص ساعة تاع prolongation. معليش خضوري، تقلقت عليك برك، ياك ça va؟ لا ça va، اليوم تحيت deux buts، واحد كنت سالاه 20 mille هارب لي في شهرين، اليوم لعبت contre، خرجت مع راس في راس، خبطته ب les crochets، نيف تاعه بسطته له، والله l'arbitre ما شافنيش. Formation تهدر. إيه، خضوري مليح، بصح ال message اللي بعثته لي وتاع نتلاقاو لازم c'est urgent، ياك y a rien de grave؟ ما كان حتى حاجة sérieuse؟ لا، كاين حاجة sérieuse، اليوم جيت باش نقول لك حاجة très importante. خير ان شاء الله خضوري. راني معاك في سيمانه و 3 jours ونسلطن نهضروا في التليفون sans سمين، انت في التليفون تاعك كتبتني حسية قزانه، وانا في التليفون تاعي كتبقى dans la vapeur. بصح خضوري، نقدر نبدل اسمك، نقدر نكتبك مختاريه femme de ménage. Femme de ménage؟ يا هذا ما بالي، رانا عايشين كي الخيال اللي يحوسوا عليهم la police، وال chef تاع la police هو اخوك. بصح خضوري، ياك انت راك ناوي الخير، راك ناوي الحلال، ولا لا لا؟ هذه قوليها لخوك، عباك لو كان يقدرنا في هذه البيتزيريا يرابينا فوق البيتزا. خضوري، لو كان زعما يقتلنا نخلفها له. انا نقول لك صح وحشيشي، اني حاس روحي اني عايش histoire تاع هنوده، باش الشي يتلاقى مع الشيره اللي قلة يضرب بالهند complet، باش تهضري معايا في التليفون دخلي الخيانة الدوش، تحسب اني نهضر مع peignoir، ومن بعد يتلاقوا في الغابه، الشيره تخرج من الشجرة والشير يخرج من الشجرة وتبدا تغني له. ميري تشوليها كنت سونتي تشولي هونتيها كنت فونتي. سندلي قدي دقيقة لا لتشا. تما. لتشا لتشا. لا وحشيه، مشي كيما هكا، هنا تحبس. واش معناتها خضوري؟ انا ما نكذبش عليك وحشيه، هذه la situation اللي انا عايشينها mal mal mal. جبتك اليوم باش نقول لك، كي غادي نقولها لك، كي غادي نقولها لك. جيت اليوم باش نقول لك جيب ما وجي نخطبك direct. هادو واش كنت هادو؟ سامحيها بالجي. انا حسبت لي كنت ترميني الماء. هادي كاع ما تقوليهاش وحشيه، انا وياك c'est fini، انا déjà غنية تاع شبيله تاع c'est fini سيبريميتها، انا وياك Algeria forever، اخر دار امك. خضوري. سماك ما كان جيب امك. جيب يماك، جيب باباك، جيب خوك، اختك، جيب مول الطاكسي، مول ال supérette، مول ال marché، جيبهم كامل. وحشيه، كي راني متمني نعيش معاك à la bien. في فمك لربي خضوري، وانا اللي كنت حاسبه درت ال rendez-vous هذا كاع باش تلارقيني. يا خضوري، شحال تسولاجيت، شحال تسولاجيت. Finalement هذا ما نسحقوش. على بالك هذه l'action تفكرني بهذيك الاغنية تاع قلبي وقلبك عند boucher معلقين. خضوري، واش تشرب؟ ميت فهمت ميت. قتلي بالضحك انت، ماشي برك شابة، en plus تضحكي شغل désolé. نقول لك صح الله، نقول لك بيقول روح رياضية، طحت فيك sentimental direct. انا انسان sentimental، فنان هكذا. والله نقول لك صح، انت شغل يتلاعب. Non ماشي، ما حبيتش نقول لك عندك la moustache، non ماشي على هذه. قلت شغل تستعمرتي قلبي، دخلتي ب les chats، les avions، دخلتي براسكا، ما حبيتش كاع تخرجي من قلبي. ها est-ce que انا مرفاه؟ Ça dépend كيفاش شغل دخلتي في اقتصاد السوق direct، بدلنا sujet، شغل خلعتيني شوية. ها ايه، شغل نقول لك صح، علاش العبد كي يكون عنده les millions يسميوه مليونير، كي يكون عنده les milliards يسميوه ملياردير؟ انا sentimental، ça veut dire عندي les centimes، دورو، زوج دورو، اربعة، نكوليكسيونيو، parce que انا جدي عنده كيشري. الو الو، اخ نسيت تاع دركا matérialisme، ما عرفوش كاع l'engagement politique. شوفي لاولي اللي كتبها لك سكافيك، تحشموش. يا بنت الناس انا فقير ودراهم يومي معدودة، لا لا بقاو لي 100,000 نجبدهم في البوسطة، لا لا لا, لا. خيتي باصني. موسوسين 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 حتى هبلوا. موسوسين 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 حتى هبلوا. حتى غرقوا هضروا هضروا ما قالوا والو، الناس تخدم والخوة تخمم، تبات تقلب طول الليل، وهادي كلمة هادي خزرة، حشيشة صغيرة ولا شجرة، درجة درجة لحقوا الهبال، سموهم الموسوسين. موسوسين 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 حتى هبلوا. موسوسين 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 موسوسين.